عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم مقطع جديد، ان شاء الله يعجبكم. طبعا شوفوا، اليوم راح نلعب حرب البيض، حرب البيض وسيرفر ثاني. والله ما ادري السيرفر، احنا اول مرة شايفه، ما اعرف اسمه بالضبط. يعني هو بهواية يعني الالعاب، لعبت تقريبا السيرفر الثاني وحرب البيض يعني هو تقدر تلعب بتيمات وغير تيمات. اول شيء يا شباب، راح تكون ال IP وال port مال السيرفر اثنيناتهم بالوصف، راح تلقون اثنيناتهم، فادخلوا. واذا تريدون شوفوا هذا ال skin مالي، طبوا لي فيسبوك خاص. يا هو السيرفر حرب البيض، اعتقد هذا، ما ادري، بلا تسجيل قبل، بس دخل السيرفر يعني بس ال ID وال port خليه نفسه، واكتب اي اسم واقدر ادخل، وماكو من تدخل لا تسجيل ولا شيء. طبعا هذا السيرفر اسمه جيمز، بس خليه يحمل. اسمه جيمز، دا يشتغلون بيه. والله الصراحة يعني المطورين، يعني هم الصراحة دا يشتغلون بالسيرفر. هذول اعتقد صانعين السيرفر، ما اعرف بالضبط ما شنو. يعني نقدر ندخل هسه؟ لا لا لا. شوف، خلينا ناخذ جولة على السيرفر، بس لا اخاف اكون اشوف كلها ماخذة من نفس skin. Wow. طبعا شوفوا، انا دا العب على اصدار SuperMod 15.4. هذا قروا هنا قتلوني، يقولون يبيع على اساس. خلينا نشوف ايش يبيع. ماكو شي. يا هلا والله. طبعا شوفوا، اللي يريد يلعب وياي بالسيرفر هذا، نسوي انا فيديو ويا المشتركين، فادخل وردوا لي الخبر. وهذا شوفوا، طبعا انا قلت لكم بالفيديو السابق، قلت لكم راح انقطع على القناة، بس قطعة يعني مو قوية، ولكن راح اقدر احملكم فيديوهات كل اسبوع او اسبوعين او 3 ايام هيك يعني. ف دعمكم سوونا رجعوا. هاي هنا التعليمات والسوالف، هاي من هنا فوق دي يشتغلون ببعضهم. والله شوف، بصراحة السيرفر كلش ضخم وقوي حلو، يعني فشي. خلنا نعطيك الصور وهذول. يا هلا والله. طبعا صار لي شوي ما منزل انا على ماينكرافت يا شباب، فآسف. اخونا خلينا نشفت. انطقت كافي وحدة، شو صدق انطقت ولا لا؟ ما ادري. اللي هاي هلا ابوي. يلا فتحنا السيرفرات. لا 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 شباب، ندخل سيرفر ونكمل هاي وارجع لكم. Bye. Okay شباب، رجعنا لكم. فتح السيرفر، طبعا هسه شوي انتظره، هو من يصير هيك يعني يعتبر نفسك راح يفتح، فتظل دوس عليه هيك. يلا ظل تيجي دوس وما عليك راح تدخل، يعني بس يفتح هسه انتظر هيك لان هواي، فما راح تلحق يعني انك تدخل، فظل هيك ضرب والعب. حلو حلو، دخلنا اخر واحد دخلت، والله حلو. طبعا هيك راح اول ما تطب هنا وايد سيرفرات، اكو تيمات واكو غير تيمات، بس يفوتك على الحظ بغير تيمات يعني. فهنا السالفة. طبعا ما تشتري من القرى وكلش سهلة، بس تضغط عليه دوسة هيك وحدة راح يشتري. وشباب ما فيها ترى diamond او السوالف يعني، بس فيها ذهب وحديد، يعني من هذا هاي البلوكة وحديد، يعني diamond دني ماكو. وهذاك الاخ الجلد ما ادري شنو يطلع من هذا مال النذر، من تدخل هذا بالقاع صاير. هاي دخلنا، هاي هذا طبعا ذاك النص القرد اللي من هناك ما يبينن، لان الا يحمل الا اروح للنص الا اقدر اشوف كل القرد. انا صراحة اسوي full armor diamond، يعني اقصد full armor بس chest plate diamond. حلو، اخذنا اول وحدة. طبعا هاي البيضة مالتنا سرير، هي مو بيضة بالضبط. هذا القروي، انا ما راح اشتري من القروي غير بس بلوكات، وهذا اقوى من السيف واقوى من كل شيء موجود. ناخذ حلو. والله فدي شوي العاب شباب، team كامل دعسته. حلو. طبعا chest plate diamond ب7، هذا حديد هنا هنا هذا ب7، كل واحد كاتب لك بصفه السعر ماله. هسه احنا راح اجمع له ال chest plate لان اغلى شي هو. حلو يا اخي، الوخل لا تصير كسيف. شنو طلع؟ طيب، غبي. حلو، بدأوا يحمون البيضة أبطال. شباب، طبعا احنا راح نشتغل. تقدر تستعمل crafting ولا ما تقدر، ومن هذا يعني تشتري، بس من ال crafting تصنع اكثر الاشياء المو موجودة، ما يبي حق قروي يعني، فاحسن لك. يعني انصحك انك اذا تدخل بهذا ال game، طبعا مو كل الجيومة، يعني مو كل ذن القرى او هيك يعني بيهن crafting، لا، كم واحدة، هي هاي واعتقد بس هاي. نشتري واحدة من هاي واكل. اهم شي الاكل لان تجوع بسرعة باللعبة، ما اعرف ليش. خلي هذا هنا ودا نجمع لل pickaxe. Pickaxe راح اشتري حجر او stone. شد، احنا اخذناها. ناخذ ذني، حرامات ياخذوهن دول لان وياي كسافة مبينين. اوه، جسينا ناخذ pickaxe. لا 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 لا، لا. خلينا نشمره وياخذوهم لان كسافة اللي كلش يعني ثق. هاي تعاي تعاي تبني، ما ادري هاي ما ولد، ما اعرف. خذها، يلا اللي يجي خليه ياخذها. اشترينا احنا pickaxe، هاي حلو حلو. هسه طبعا بس بعدين chest plate خوذة وهذا البيجامة وسروال او بنطلون، شو يسمي. حلو، طبعا سووا طريق جماعتنا الحبايب. لا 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 لا، شنو العدوان؟ باع الغبي، شلون نسوي لها هذا حماية؟ عود محترف، انت محترف. طبعا هسه راح ناخذ فرة على القرية مالتنا او الجزيرة الطائرة. بس عايزين شوية بلوكات حتى نحمي البيضة. انت تقدر تشتري هاي نفس ال obsidian، بعد اقوى يعني من ال obsidian الصراحة، بس ماكو، ما اقدر اشتريه لان بوحدة حديد، وانا حديد ما عندي، قليل كلش، فمحتاج الحديد يعني، فحرامات يعني لحد يجيني يكتب لي اشتري من. طبعا شو قلت لكم، الحلقة الجاية اذا تريدون نلعب احنا وياكم ف ادخلوا لي. طبعا بس هذا ال game كنا ما جيمين او ثلاثة يعني كل حلقة، وانا ما احب اطول الحلقات الصراحة. نجي نصنع لنا خوذة لو نجمع chest plate بعد الثلاثة. اي، نشتري chest plate. وين جماعتنا؟ شو السالفة؟ شو كلها طولت؟ اكو واحد جو. خلينا هذا الحبيب هذا وياي، ماشي يسوي جو قاتل نفسه الصراحة. لا اله الا الله. لا، اخذها الكسيف، هي كلب. انت طبعا بهذا ال game خاصة، يعني اذا اول مرة تلعب حرب البيض مال الجوال، احمي بيضتك، لان عندك وياك هسه دولة وياي نوبية كل شي ما يعرفون، ما ادري شو يقمزون وجوا، يعني كل شي ماكو ترى، لا عبالكم طبوا يعني يجمعون شي وشي، فماكو يعني. ونسوي طريق يا شباب للنص. انصحك انك ما تسوي طريق مثل مال ال PC، تشفت ترجع لي ورا وتخلي هيج يعني، لان اذا تسوي على طريق ال PC راح توقع. والله سوى طريق، ابطال ابطال. حلو، نشتري chest plate diamond. هسه اكثر واحد مدرعم بالهذا اسمها بالجزيرة مالتنا، يعني اكثر واحد. خلينا نشتري اكل لان عندنا ينقص الاكل الصراحة. طبعا شباب موجودة بيها سيوف iron وسيوف هذني، بس انا ما اريد، ما اشتري. بلوكات ناخذ ايش قد ما تقدر، اخذ بلوكات لان يفيدنك. كل 4 بلوكات، مو كل 4 اعتقد، اوقف، اي كل 4 بلوكات بوحدة. هذا ما اعرف شو اسمه، المهم اخذ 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 اخذ. مثل ما قلت لكم راح تلقون ال IP وال port بالوصف اذا تريد. اللي هنا الاكل، الاكل يتعلم دائما ادخل هنا حتى خاف يصير حالة طارئة وتبدا تتعارك، قبل اخذ وكل وشرد اطفر اشلع. بعدين شنو؟ خوذة مو اشترينا؟ لا لا لا. هنا خلينا نسوي لنا هيجي وحدة. حلو، هيجي. لا والله ما يقدر. يا غير غبي انا سويت. حلو، خلينا نكسر هذا بسرعة. كان نشتري يا شباب جلد او لا؟ بعدين خلينا ناخذ بس خوذة جلد، لان ما الصراحة يعني ما اقدر. هذا جلد، هذا ناخذ بس خوذة. حلو حلو، بعد الحباية واحدة ناخذ، مو حبة واحدة، لا غلطان اني. اوقفوا، وين وين وين؟ ها ايش قد عندنا احنا؟ 4. لا عمو هواي. خلينا ناخذ من هنا هاي اسمها جلد ونطفر نروح نقاتل. يلا مع السلامة يا شباب. هسه أنا ما عندي يعني قابل خومة أموت أقعد أرجع من جديد أدرعم. شو راح نسوي؟ راح نشتري صندوق. وين الصندوق هذا؟ ونروح نختله بمكان ورا هاي الشجرة ونضم بيه مواردنا، أغراض، شغلات. بس لو أوقع. حلو، نجيبه نختله هنا، ندبي ثاني يا شباب ونروح. يلا يا الله، هاي يا الله، يلا يا معود. ايه الحمد لله والشكر. يلا فهيا لننطلق. مش مهم، نحتاج والله نقدر هسه نشتري احنا هذا الحديد، بس لا ان شاء الله. شوف راح نروح لهذا ال team ندرسه اذا الله خلانا، بس هذا ال game اذا خسرنا هذا يعني لو خسرنا فزنا نلغي ال game، ما اريد اطول الحلقة، فلان حملتكم وانا سويتكم فيديو حلقة حمين 26. لا لا يلا حلو حلو عادي عادي، الواحد لازم يخسر. حلو، ناخذ حلو، راح نقدر نسوي في ال armor لان diamond ما اريد، مو اقدر اجمع الصراحة هواي. ايش راح يجمع لي؟ لا لا الا الله، كلنا من ورا هذا الغبي. لا لا لا، يلا حباية واحدة، يلا نروح. شكرا. نجي من هنا ونأخذ الحباية الواحدة، ناخذ هذا. الصراحة أنا أريد أخسر نفسي ب game، إيش راح أسوي؟ أو لا، إحنا علشان نجوز نفوز، لأن ما أعرف بعد. تا. خلينا نشتري بلوكات وكل بلوكات بلوكات بلوكات. يلا ناخذ لنا فد stack و20 بلوكة أو أكثر، ما أدري، ما راح أخذ هواية، ناخذ بس أكل هواية لأن يفيدنا كلش هواية الأكل. هيا لننطلق. ناخذ هاي، أوه نقدر نصنع بين، بس لا ما أريد. بلوكات أخذناها كذا، كان أقصدك أخذنا، بس بعدين هذا اسمها، بلوكات أخذنا pickaxe. حلو، نروح إن شاء الله نقدر ندعسهم. ما شاء الله هم أول ضربة كسرونا. هسه واحد يجيني التنوب، حبيبي أنا noob، أنا أحد محترفين ال noob. إذا تطلع النوبية بالعراق تلقاني أنا الأول، تدري ولا لا؟ لا كذب العشاق. ال redstone نكره اللعبة يلزقك. هذا منو ذاك اللي يسوي طريق؟ ما أدري الصراحة. نشوف خاف يجي أحد. نروح يا شباب احنا بذاك ال team. بس فريق واحد مكسورة بياضته، ما ادري هو الصراحة، يعني سيطلع احنا، ما ادري، بس لا والله مو شلون متنا ورسمنا. حلو، غبي غبي ما شافنا. صراحة أغبياء الناس، ما أدري ايش فيها. أعتقد انكسرت بياضتنا لأن ماكو مش جماعتنا طلعوا طفروا. حلو حلو يا شباب، خلونا فرصة هسه هاي نروح نكسر بياضات، بياض الدولة. Let's go. مكسورة، هم هذول انكسروا بياضات، حرامات يا اخوي، والله حرامات. لا لا لا، راح نوقع. هاي حلو، حلو حلو. هذيك بياضتهم قاعد ضربني، لا انا انضربت باي. يا اكو ناس رايحين البيضة، ناس رايحين لبيضتنا. طقت بياضتنا والله. تطير ضربة واحدة والله. هسه احنا شلون نريد نكسر بياضة ناس بعد ما بيها مجال، لان الحلقة ما اريد تطول 15 دقيقة، ما اقدر احملها. يقول لي لا تقدر، يعني ما اقدر احمل الحلقة فوق 15 دقيقة، لازم ادخل رقمه واسوي ملكية للقناة، ما شلون والله ما ادري، يعني هو المهم ما يقبل. هاي صديقي، هاي منو هذا؟ تمشي لك. يا هلا تعال والله تعال، محترف مبين انت. تمشي لك؟ لا، آخر لحظة، حرامات والله يا أخوي، حرامات. شكو شكو شكو، شنو هال lag؟ lag شنيع، حرامات والله. شلون فلشت ماني تدرون؟ شنو راح نسوي؟ راح ناخذ بس اكل وبلوكات ونروح، اكل وبلوكات و حلو done. يلا خذنا، يلا يلا حلو، خذناهن. خلنا نجمع لنا شوي هذا وشفت حدا جانا ولا لا؟ ما ادري. ايش كسرنا جامعين؟ حوالي 33 كافي. نجي ناخذ لنا pickaxe. وهذا هذا الشيء هجومي. okay تمشي لك، تمشي لك، ارجع البكان منين ما جيت. لبسز ما تستحي. ناخذ بلوكات. طبعا هسه انا اكثر واحد حامل البيضة مالتنا تدرون، يعني الصراحة والله. ناخذ pickaxe، اخذنا بلوكات اكل، بلوكات اكل شنو جديد هاي. حلو، ناخذ لنا بعد بلوكات ونروح. بلوكات بس قد تكون stack يطلع لنا بعد ما بيحيل اشتري واجمع. يا رباه. هنا يا معود لك ايش بيك pickaxe يابا، شنو السالفة راح واجد باع علاق. هنا الليل والاكل، خلونا نروح. ايش لك؟ لولو هو. قلت لكم شفت طب واحد؟ لو غلطان اني؟ مو قلت لكم يا شباب؟ بس انتم ما حد مصدق. يا الله، اروح. هي، لا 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 لا، انكسرت بيضتنا، راحت. اوه، دعستني دعستني دعسني دعسني. لك لا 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 لا، بيضتني بيضتني، لك بيضتني خرب، طقت. يا اخي اطلع، انكسرت، راحت والله. هاي، يلا خلينا نختم الحلقة. okay يا شباب، وصلنا لكم الحلقة، اتمنى عجبتكم. اوكي، شنو هاي؟ ملقلق. Okay يا شباب، اتمنى عجبتكم الحلقة، لا تنسون بال like والاشتراك بالقناة، فاتمنى ان عجبتكم الحلقة يا شباب. فاعذروني راح انقطع عليكم، قلت لكم انا قلت 3 ايام 4 انزل لكم حلقة واحدة. فمثل ما قلت لكم شباب، اذا تريدون نلعب احنا وياكم، نسوي لنا نلعب كنا، نسوي team كنا ونلعب في طبولي خاص فيسبوك، نلعب كل اسبوع، نلعب ويا 3 من المشتركين عندي. فاذا تريدون طبولي خاص فيسبوك ونتفاهم. و bye.